فين كسير الباب؟ انا جاي الباب. ندخلوهم نمشيو للبن، نبداو ندخلو واحد بواحد ولا تجي انا عندك؟ جاي عندكم. صافي اجي نمشيو. كاين الزونات تما في ديك ال boîte، كاين الزونات، كاين ال zone VIP، zone VIP plus، zone عاديه، zone ديال باكستان، كاين les zones. جيبهم هنا باش ما يبقاوش حدا بعضياتهم. OK. واش احنا بقات سكاني ليا بنادم اللي يدخلوا. الله عليك. ماشي. سكاني ليا ثلاثة. سكن لبن اسكان. كورس كاين السكان. انا فسعيد كاين السكان، ادخل هنايا. لا سير سموغي. سير شي واحد اخر يجي سكاني ليا شي عائله، سكانوا لي عائلات. سكاني. صافي بغيتي تكون عيشه. عائلة سكان تدخل. pas plus كنت ثلاثة في العائلة، pas plus. قلبهم السي اللبن. ياه. اجي بلاتي. السلام عليكم سي لبن، كي داير بخير؟ الحمد لله. اللي ما قلبتوش ما ثاني كنا اللي ما تقلبش ما يدخلش. دخلوا نتوما. عرفتي شنو؟ زكا زكا زكا. ما كنتيش دير هكذا ايكراك، ما كنتيش دير هكذا. يجي مع شي حاجه غيشوف تقلب غيضرب demi-tour، دخل القحمه مليح. دخلوا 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 هنا، دخلوا هنا، دخلوا كلشي يدخل، كلشي يدخل، كلشي يدخل. دخل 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 دخل. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ Oui. عندي واحد ال boîte هنا نقدر نعطيك شي واحد السي لبن، عاد ندخل. دخل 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 دخل. ماشي داكشي، دخل. دخل. دخلوا دخلوا دابا، دخلوا دابا، دخلوا دخلوا. ديال البن كيدير بخانه. صافي وقفوا هنايا. سد الباب. شحال دابا، شحال ديال الوقت؟ 15 ياك. الناركوس يمكن لهم يمشيو تقلبوا. حتى واحد ما بقى يدخل دابا، الباب تسد. هنا وحده. OK اللي تقلب يدوز. عرفتوا ولا وليدات اش كنقلبوكم؟ على اخر موضوع ترى. علاش كنقلبوكم، علاش كنسكانيوكم دابا؟ حيت صافي متاكدين ان كاينه تشوف كاين snitch ما بيناتكم. الاولى الثانيه الثانيه صافي. كاين snitch ما بيناتكم 100%. Donc لسلامتكم ولسلامتنا خاص ولا بد نقلبوا بنادم واش عنده شي حاجه كتركوردي اصوات ديالنا اولا شي حاجه اللي ما خصهاش تكون هنا. حيت هذا الشيء خرج ال réunion اللي درنا المره اللي فاتت هنا خرجات. صافي اللي تسكان يدوز. نقدر نتحرك صافي. بلاتي خاصكم بلاتي تقلبوا. بلاتي. رجعوا. انتوما تسكانيتو؟ باقي ما تقلبناش ولكن تسكانيتو. OK OK. شي واحد اخر يعاونهم السي مقلب. عاون فليكو فلاي سي عاونوني. زيد. صافي انا تسكانيت نقدروا يلا. ممنوع تدخل اكس. سير رجعوا رجعوا تقودوا انتم، ما تدخلوش حتى واحد ما يدخل. ما تدخلوش ما تدخلوش حتى واحد ما يدخل. ما فكرتيني حتى واحد ما يدخل. فليك قلبتي البيضين. سلبان تحياتي سلبان. ما غتدخلش حبيبي ما كاينش سلبان. والله ما غتدخل. اش كتحلف السلبان؟ حيت الوقت هو الوقت. راه واش تمعطل، ماشي من خاطر السلبان والله. اسمعني ولدي. اسمح لنا السلبان الله. ما غنسمحش لكم. احترمونا باش نحترموكم، ما تحترموناش. انا كنحترمك السلبان والله الا كنحترمك. ما جيتيش في الوقت. اياه ما جيتش في الوقت. من حق. علاش؟ والله لا الحياه ما قدرتش وصافي والله السلبان والله. بلاتي انت معطل بجوج دقائق واللي من موراك؟ اللي مورايا؟ لا ماشي هنا. اللي غيجي من موراك زعما 4 دقائق. ها علاش ما كتحترموش الوقت؟ حيت كنسمحوا لكم دوزوا. انا فاهمك السلب صافي كيما بغيت السلب. انا جيت تقود دخلت تحوى زين. كنعرفك والله الا كنحبك انا. اجي تقاود انتم، اجي زيد، اجي اجي هنا، اجي قرب لحيه. خاصك 4 سكانيرات هاد القحبه تدخل انت. سي لبن تحياتي. خاصك 4 سكانيرات تدخل. احنا ما بعتو واحد السي لبن احنا. وانت اجي دير تقود هنا. راك عزيز علينا السي لبن والله الا عزيز علينا. انا ميسيتك دير عزيز عليك، جي دير هنا فهمت؟ راسك. انت. بالتالي لابس ليموني مامن. انا civil حتى واحد. ايوا ما خصكمش تجيو هنا وليدات، جيو خافوا على راسكم، ما خصكمش تجيو هنا. فهمت؟ سيروا تعيشوا. سلمنا عليك السي لبن. سلم عليك الخير والربح، حتى نتلاقاو في المدينة وندبر عليكم، لكن هنا لا، يلا سير. لا انا عزي فهمني. لا داك ماشي انا سير داك هذا. سير سيدي السلم. اش غادي مزيان؟ الحمد قلب لله. لي هذا ولد القحبه مزيان هذا. راه خشيف سوته. وراه عنده PC في جيبو كتعطيني سكانير ما بغاش. ما بغاش؟ ما دايرش ويندوز. شنو من ويندوز ما استري فيه؟ custom ولا عادية؟ custom. خرج تقوي، خرج تقوي. ولا لا كنت دابا مع انستالي عادي. انت قلبني. vérifie انت شوف تليفوني هاك تليفوني كاع. شتي؟ نعم حيد l'anti. ما محيد والو، بدا تشري لي الصداع. دخلوا قحبه، دخل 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 دخل. دراري. What do you want? السلام عليكم. Who are you? Good and you? ولا لا good and you. Who are you? استرو. من أنت؟ ها؟ استرو. أسترو. Who's أسترو؟ Yes. مسيو البن دير معايا الله يحفظك، يدخل معايا بين حنا جوج. Who are you? شكون هو؟ شكون معامنا؟ عرفتك أسترو صافي دزنا أسترو فافيلاس. Yes. فافيلاس مالهم ما كاينش ستايلي و ستايلي وجيمس كنا ضاربين واحد المصبانه وكانوا شدوهم البوليس. بقى مشدودين؟ Yes. يلا go go. المرة الجاية ملي توحل في l'anglais ديما قول بنادم my umbrella is in the kitchen ولا ريان is in the kitchen. ما توحل في l'anglais تسلك. سير سير دخل له. زيد دابا كنضحكوا نتوما، خليني نعرف ما كنرايش. سي البن ولدي ما عليكش غابر عليك هاد الايام، كان عندي شي اشغال. اشغال شحال حولي. انا راه عارفين الدراري راه ghost فهمتيني، راه كنختفي مرة. الحولي الشباب. لا ما كاين. ما كاين عندك غالي يا وليدي. ها بانوا بغيتي نحيدها نعطيها لك. خليها لك بصحتك، الولاد يكونوا لابسين مزيان. لا كيبان لي الذهب ستراتل فيك وداك الشيء. تمشي ريحه ما عجبانيش. انا فيما نطلع مع شي واحد نقول ليه شحال الحاولي شحال الحاولي. انا باغي نحقق هاد الامنية هي على جينا كاملة من هنا وكامله من هنا. OK البن. مشيت واحد عزيله وطيحهم السلبن، الطبيب الوحيد اللي يقدر ينوضهم راه قتلتيه. راه سمعنا السلبن. تعزيله تعزيله شي واحد تعزيله والفاكوس امبوستر على اليمين. السلبن واحد السلاح عندك الله يخليك. جيت بحثكم السلبن. sniper تا ولا؟ دير silence ولا دير silence. جيني sniper. لا مسيو. لا تيجيني هو هذا. لا هذا اللي عطيتك صافي. اش كديروا انتم هنا؟ Keep your enemy close to you. فهمتي يا سلبن؟ قال لك زعما سي البن. ترجم لي يا وليدي خويا. والله ما فهمتش شنو قال. ديما خلي عدوك حداك. ها بغيت نشرح لك السي البن صراحة. OK هذوك كون هذاك اللي في هذا الصف من الراس للراس. مزيان مزيان. غادي تزيدو حتى لهنايا فين واقف انا هنا، كلشي يزيد حتى هنا فين واقف، حتى حدايا، لاصق معايا، لاصق، تلاصقوا معايا، كلشي كلشي كلشي. مشي نشوف. شكون هضر مع القحبه معاكم؟ لا رجع باش ما تخسرش. مرحبا. فهمتي؟ نتوما يا هاد اللي هنايا البيضين وغادي نجي فين واقف انا هنا. صافي good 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 good. نتوما يا اللي الاخرين اجيو فين واقف انا هنا، زيدوا زيدوا زيدوا. برا زيدوا شي قدام. voilà. وانتم هنايا حدكم هنايا، حدكم فين واقف انا هكا بحال un petit مربع، un petit carré. وانت رجعت تقوت شي شوية، رجع voilà صافي، خليوها بحال هكذا باش bon كلشي حاضر معنا، واحد ما غائب، ما all good، لا واحد ما غائب. alors حان الوقت اننا غنبداو les zones اليوم، نشرح لكم شي امور ونطلقكم بلا يضرب على كرو. نبداو بالاسئلة ولا نبدا نشرح انا؟ غنكيبي ال énergie ديالي. شنو بغيتو تعرفوا؟ يلا بداو خدموا شوية. الزوناج بحال الزونات اللي فاتوا زعما. من ناحية اش؟ يشبهوا لهم يا XP les tags. yes. واش نفس ال XP ولا لا؟ يا ال XP كتعطيك كل بها كتعطيك تقريبا 10. les tags كيعطيك 200. الريموفر كيحيد لك 200. OK مزيان. 200 200. فيهم الوقت ولا لا سلبا؟ yes فيهم الوقت. yes spray كل ساعة. une fois كضربوا زعما شحال فاش كتضربوا شحال ديال الوقت كيدير؟ 5 دقائق، 5 دقائق. والريموف السلبن تا هو 5 دقائق. ما سمعتش. الريموف تا هو 5 دقائق. تا هو بحالو. البيع سلبن شنو كتباع تما؟ كتباع only kétamine. kéta. donc الا ما كانش عندك kéta ما تقدرش تبيع. يدك في جنبو. OK. that's why ملي تحت شي مشروع خاصك تلقى عليها شي حل. باغي نسولك على واحد القضية. مرحبا. دابا مثلا شي gang بغاش تبيع لينا شي حاجة، من حقي نريدي ال labo. of course. وكيفاش غنحلو؟ ما تحلوش، كتحرم على بنادم. كتخليه. OK. يا ام حرمه. واللي مشى له دربو مشى له gang، donc كاع دوك les activités اللي كيدير. لا حاليا باقي ما غنديروهاش. OK. حاليا غادي غنهضروا في الدروبه، خلي ال point ديال الدروبه حيت فيه c'est un point sensible غنهضروا فيه في الاخر. OK. كملوا غادي مزيان بحال هكذا. اللهم شوف وقت السلبا بحال هكذا كنشوف الاحتياج ديالكم ولا كنشوفوكم. oui شنو السؤال ديالك؟ قلت لك الوقت السلبا واش غيكون بحال شحال هذه كاين اوقات 8 4 الليل. من 8 4 الليل. OK. yes. من قبل من 8 الليل، من قبل من 8 الليل تقدر تبيع. يجوك البوليس والعباس وتربح 1 XP. من مورا 4 الليل تربح 1 XP. donc ما تشوكاوش ان يقدر تبيع ولا لا. سي البال. يا الزونات اللي ديك الثلاثة اللي فيهم خراب اللي قلتيني البارح. انا زونات قلت لنا كاينين واحد ثلاثة الزونات كتكونوا فيهم الروينه ديال المدينة. هذوك الزونات ديال الهماج، انا مسميهم الهماج، كلكم سميهم الهماج. مالهم؟ OK ديك الزونه ديال الهماج يقدر يمشي معنا اي واحد نديوه معنا. اللي بغيتي دير البوليس دير القحبه، ما على باليش انا، ما زيد دير اللي بغيتي، ولكن OK attention تحمل مسؤوليتك في الروح. تحمل مسؤوليتك ان بنادم يتحملك، واش فرق تحمل بنادم مسؤوليتك ان بنادم يغدرك. تحمل مسؤوليتك ان يطرى اللي يطرى، الا ما تهزوش ليا التليفون، ما تهزوش ليا السلاح، اللي هز التليفون سلاح نحوي ليه امه. OK السلبن. OK. اولا يجي بالنسبة يدير معاه 1 في 1. oui بالنسبة للسبريات كان واحد الوقيته only في الارض ياك باقي نفسها. لا سبري فين ما بغيتي. هكاك OK. خصو يكون باين، خص السبراي يكون باين. يا OK. اش كاين واحد السلبن يخشي لك تحت الارض. يبقى واحد الحياة. الرورد ماني فلاي ولدي اللي يدير شي سحور ويبدا غيبدا معاه راسك 1 في 1. واحد السؤال مستر لبن. yes. بالنسبة مثلا شي واحد ولد دربنا شي بغى يفايتي معنا، يكون only في الهماج ولا يكون حتى في المدينة؟ only في الهماج. لا only هماج. دابا الهماج قال لك جيب اللي بغيتي، الله يجعلك تكون 80 واحد. yes. Donc راه besoin تقدروا تكونوا 80 واحد. اذا موكوكو يقدر يجي معايا تمايا. Yes. مزيان. Okay. هذوك زونات ديال الهماج ديروا فيهم اللي بغيتو. Attention، فهموا شنو هي يديروا فيهم اللي بغيتو. Ça veut dire من اعداد العباد الشفرة ولا التليفون واش كيقولوا ليه باش دراجي Pistol. ولا سلاحات، weapons كاملين كيتشفروش، ماس دراوات لا الناس بيق لاوي داكشي كامل كيتشفرش. اما الاموك والصمت كلشي ديليه. راديو. سي لبن، واش دابا واش انا قلت لك شنو؟ شوف ولدي، قلت لك only قلت لك شنو only؟ شنو؟ عاود جاوبني، only شنو اللي ما خصش يتخاد؟ تليفون و pistol. قلت لك الراديو. Weapons ماشي pistol. لا، ماشي pistol، attention، weapons. قلت لك only تليفون، weapons. واش قلت لك الراديو؟ ما قلتش لك الراديو. دير قحمي من الراديو. Okay، السؤال مستر البن، بالنسبة لهاد الهماج هادي، واش ممكن يتجمعوا مثلا جوج ديال les gangs يبوشيو؟ وتجمع انت وماماك وجدك وحناك وعائلتك وكل شيء. قلت لك ما كاينش في العدد. صافي، good. ورورت السي البن، رورت. السي البن، واحد السؤال قبل من الروس. بلاتي، لا، وعلاش نسبقك عليه الدري؟ لا لا. السؤال صافي، الرورز. زعما بغينا زعما هو التالي، صافي السي ما كاينش صافاك. Oui، من الرورز ولدي؟ Zone ديال غيكونوا. There is no rewards. ما كاينش rewards، okay. كاينش rewards. ال rewards ديالك هي الضريبة اللي غتاخذ من les zones. سلبن، عنده واحد السؤال لك ممكن؟ فهمتي ولا فهمتيش؟ بلاتي نكمل نشرح ليه. الضريبة اللي غتاخذ من les zones. والضريبه طالعه ولا؟ تقريبا 1000 كل ساعه. 1000 دولار؟ لا، ماشي 1000، 500 دولار كل ساعه. 500. كل ممكن. Point. كل zone وشحال فيها ديال les points على حسب الكبر ديالها. Donc la zone كانت فيها point واحد كدير فيها 12000 مسخه كل 24 ساعه. اذا كانت فيها جوج les points كدير 24، اذا كانت فيها ثلاثة les points كدير 36، حتى ديتي خمسة les zones وحساب وليدي. ب 12. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ هي. مثلا ديتي نفترض ديتي جوج les zones، نفترض جوج les zones، كل zone فيها جوج جوج، donc كل وحده غديك 12000 هي 24، 24 نقول لك تقريبا 50000 كل 24 ساعه. ضربها في سيمانه هي 350000، ضربها في جوج سيمانات هي 700000. Donc جوج سيمانات ديتي فيها 700000 صح، of course. Donc انت وجهدك. و les points ديال ال zone كندير نعرفوهم واش؟ قلب عليهم، باينين، بيبان، لعيبات، محلات. سلبن. Yes. بالنسبة les zones. الليموني، ولدي الليموني كان باغي يسولني هذا. يا نقول لك السي البن، في ديك ال zone ديال الهامش مثلا دخلت لقيت جوج les gangs فايتين ولا ثلاثة فايتين، ندخل عليهم ولا خصني نتسنى؟ دخل دخل، ما كاينش تسنى. ولا كتدفع. الهماج الهماج تما الهماج. ما كان الهجوال الهجوال. فهمتي؟ تما الهماج. دوز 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 له. لقيتي جوج، لقيتي، شوف، لقيتي جوج منايكين، ياك؟ وتنايكو وبقى فيهم واحد وكيسحب كرو عنده الغنيمه، دخل حويته ودي كل شيء ميسا سوطه كبال كابال راي ميسا ما تما، فهمتي؟ واللي طاح تما راه من بعد يمشي للسبيطار، راه قليل اللي غيجي يداويك من تما ولا شي حاجه، حيت لا بغى يجي يديك شي واحد تما راه الطبيب يقدر يقتلو تما. سي البن، البوليس هما اللي جاو تما، كيفاش تا هما الروب؟ لا، جاو غير ما ممنوع يجيو تمايا من عند الشيف ديالهم على ما سمعت، حيت لا جاو تما غيلقاوني انا في. صافي، okay. السلبان، خصنا نوضحوا لهم les zones اللي فيهم هذا الشيء، ترى ال civils ما كيشوفوهمش. Yes، ثلاثة les zones وليداتي غادي يبانوا لكم من بعد. كاينه وحده. هذا ربعة، راه حيت الساندي فيها جوج. يا جبدوا ال GPS ديالكم في ال terminal، terminal. ساندي من zone الهماج. Yes. GPS. انا نعطيهم les GPS بالوحدة بالوحده، بدا من باليتو. كاينه باليتو كامله. كاملة باليتو هيماجه. تلبن ندخلك ال Yes، نعطيكم GPS ات، مزيان مزيان من تعرفوهم باش اللي مشى تما يتحمل مسؤوليته. لا warning لا والو. اما كاين لا warning لا تما كاينها طرنطن، داكشي اللي كيعجبكم. داكشي اللي تعجبهم هما السلبن، انا كيعجبني غير ال peace. اي. وصلاتك كم سلبن؟ Yes، وصلتني. شنو خصني ندير؟ Accept gang. عطيتيني gang وليدي، ماشي عليك. وانت السي لبن تقدر تمشي لل zone الهماج مع ولادك؟ Yes. دابا انا ما خايفش عليكم مني، انا كنراعي عليكم، انا خايف عليكم من شي ناس جداد اللي ولاو باغيين ينافسونا في المدينة. ردوا بالكم. سي لبن يقدروا يجيو لكم شي نهار في les zones ديال الهماج او لا في les labos ديالكم. انا نقولها لكم، شوف ما بقى ما يتخبى. Les labos ديالكم تكونوا خدامين فيهم، يقدروا يجيو لكم شي ناس يطردقوكم، يدير لكم القلاوي كامل. ولا طردقنا بحنا مسلمين. ديو لهم داك الشيء. سي لبن واحد السؤال. وجيبوهم ليا ونعطيكم ثمن مقود. ولكن لا جاو لكم وطردقوكم بلا ما تبكيو عليا، ما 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 ما, ما, ما. حداو راسكم. هاد les zones ديال الهماج yes يقدروا يجيو لكم هاد الناس ويطردقوكم كاملين ويديكم كل شي حب وثمن. انا مراقب، ولكن راه ياك هادوك تفلت ليا. ياك هادوك السي لبن ضدك. Yes ضدي. صافي عطينا شي M4 لواحد نعاونوك. فين هما عندي؟ ضد هادوك. انا عندك نعطيكم عندي، ما عنديش، ما داخل شي سلعه ولدي. ال revolver والو. ندخلهم لك السي لبن، انا ندخلهم. دخل وليدي، نشري من عندك. لف؟ والله الا نشري من عندك. او انا كرهت. سي لبن واحد السؤال. Yes. حنا دربنا في الساندي. Yes. واش دربنا داخل في ديك ال zone؟ نشوف. فلاي. نعم. فلاي. درب من؟ ولاد بوشتا. ولاد بوشتا. لا لا، اللي على اليسار، اللي على اليسار ماشي ديالهم. عطيني جوج مربعات صغار ما داخلينش هذوك. ال GPS ديالكم ولد بوشتا. 30 25 30 26. 30 25. راه تحت الصيده. باتي يا ويلي. ريح. 30 25. ورا داخله. ولا راه فاهم مفروقين دوك les zones مفروقين. لا مفروقين، ها مفروقين اولي. 30 25 23 فيها zone ديال دربكم. راه ملي غتلون دربهم ويولي مختلف اللون ديالو على اللون ديال الساندي. Yes فهمتي ولا ما فهمتيش؟ وملاصقه معاهم ملاصقه معاهم. تبارك الله تبارك الله. ملاصقه معاهم. ما تنعسوش. تبيعوا ضرب الدرب. راه هما اللي يبقاو يبيعوا تما ويتخبعوا دغيا. يا ما حقكش تدخل درب. من حقنا نديروا الكاميرا تجسس تما. Yes. Donc زيدو توضيح اخر. عندي واحد السؤال مسيو لبن، بالنسبة les zones العاديين شحال ديال les membres كيكون فيهم العدد؟ 6. دابا شي تدخل 6. مرحبا. والدرب؟ دربك ب 10 ب 12. دافع عليه. وبستة اتاكي. وستة اتاكي. صافي good. صافي good. ولا الدرب يقدروا يحاميو على الدرب؟ No. 12 ليستا صافي. 12 ليستا. Good. Alors الدرب. بلا بوندا تحت لي السؤال ديال الدرب. حاليا هاد 4 ايام اللي كنجربوا في هاد ال business الجديد، بدي اليوم الحد بالليل، 2 بالليل، 3 بالليل، 3 بالليل مر العاصفة غتحبسوا. جمعوا الاربع هنايا 4 بالليل وغنشوفوا شنو المشاكل اللي كاينين. الخميس عاد غيبداو officiellement. صافي هاد 3 ايام هادي اش بغيت نقول، الاربع غادي تحيد ال XP لكلشي، كلشي غيتريزيتا ديك الساعة باش نشوفوا الا كان شي مشكل نقادوه. عارفين كلشي فهم هادي؟ نعم. ايه سي لبن. انا عارفكم. ندخل على شي واحد الدرب وخصني انا جاي لها. OK. Mais غنتيستيو حاجة اخرى بالنسبة للقوي والضعيف et cetera. شنو هي؟ هي القضية ديال الدروبه. القضية ديال الدروبه مثلا انا بغيت ندخل دربك، غنتلاقى مع اي member من دربك، من دربك ماشي من ولاد الدرب، من 12، اي واحد فيهم 12 نوقف عليه، نقدر نهدو، نقدر نهز سلاح، المهم بطريقتي. And غادي نعلمو انني من هنا للساعة غنجي ندخل عندك. تما نتايا نصحك جبد تليفونك ريكوردي هاد ال discussion. فهمتوني اش بغيت نقول؟ À partir de هذيك الوقيته عندك نص ساعة انك تدخل على درب. اكسبتا ما اكسبتاش. اكسبتا ما اكسبتاش، دبر كرو. سي لبان. ومع اي وقت. من 8 ل 4. لا، مع اي وقت. انا ما على باليش شي يدخل يدير في الدرب. اي داخل وصافي دبر كرك. كاين اللي مازال باغي يدخل يتصور، دافع على دربك. مع اللي يدخل يحرق الطوموبيلات تما. لا، انا جاي لك الطوموبيلات. واحد السؤال. انا جاي لك الطوموبيلات. سؤال السي لبن. انا جاي لك الطوموبيلات. ولا نتصوروا مع سانتا مارينا. حرق ديال الطوموبيلات ولا ممنوع منعا كليا. l'assurance كتشكى. لوحان الطوموبيلات في البحر ولا ممنوع منعا كليا. واحد قتلتيه غتمشي تقود، بقاش تمنع بنادم انا يداويه منعا كليا. السي دابا شي واحد مثلا طاح في الدرب عندنا. اش درتي دابا؟ ما فهمتش اش درتي. وحلات لي الهضرة بلعت بزاقي. لو طاح شي واحد عندنا في الدرب. اي الحمر شوي مجهد يعني السي لبن الحمر. واش يقدر مثلا شي واحد طاح عندي في الدرب واش يقدر يفيق ويتيري sur place؟ اش درتي دابا؟ ما فهمتش. حلات لي الهضرة وصافي. Okay، ما تبقاش توحل لك الهضرة. Next time. السؤال ديالك ما هو؟ مركز في السؤال ديالك. باقي لعيبة السيدي ديال الدرب. لا، ما بقاش السيدي في الدرب. Ça veut dire طحتي في الدرب كتهز قلاويك وتخرج برا. واحد ال question سيدي. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ Yeah. شحال هادي كنتي كتفيق تقدر تضارب، تفيق تقدر تضارب وهما خصهم يخرجوا. لا، دابا العكس. انا ديتك دربك، انا واقف دربك، انت فقتي ما غنمسكش، خرج من دربك، خرج انت وصحابك، خرجوا تقودوا، سيروا جمعوا راسكم في بلاصة اخرى. ولكن تقدروا زعما تفايتيو دابا وترجع تفايتي ولا خصك تستنى؟ لا، تستنى ساعة ترجع فايتي معايا. واخا طيح في الدرب ديالك خصك تستنى. Yes. علاش كنطبقوا هذيك القضية ديال شحال هادي؟ علاش كنطبقوا؟ دابا بزاف طرحت الاسئلة في دقائق. صافي خلي سير كمل. سير. تحركوا عندكم الطيروا. بغيت نسولك على البنية ديال الدريبه، واش نقدر زعما نبني؟ مازال. ياك مازال. والسؤال السلبي. يا على ال attaque ديال الدرب دابا الا صونا لك قبل نص ساعة، دازت نص ساعة، مشى عنده الوقت باش يبوشي الدرب بعد ما دوز ديك نص ساعة، زعما واش بعد ساعة يقدر يبوشي ولا كاين شي مده محدودة؟ المك نص ساعة. واش عنده شي وقت محدد باش يبوشي فيه، ماشي بعد ساعة ويبوشي؟ فهمتيش باش انا نقصد؟ ما فهمتش. دابا صونا ليك من بعد نص ساعة يقدر يبوشي. براسك. واش بغى يقول لك السي لبن، بغى يقول لك زعما الا لنفترض مثلا صونا لي قال لي نص ساعة غندخل عليك، انا بقيت كنسالو زعما هو غيغفلني حتى لساعة ونص عاد غيبوشي مثلا الدرب نكون انا خرجت ولا شي حاجة، فهمت هادشي اللي بغى معني لك؟ واش فيها شي limite مور نص ساعة؟ بحال فيك هذيك نص ساعة وجا لك مور ساعة. عندك مرة 24 ساعة اللي تقدر تستعملها. Okay. فهمتي؟ مرة في 24 ساعة اللي تقدر تستعملها فيها الاسكا. Okay. لا ولكن دابا باللي فهمت انا السي لبن هي زعما انا نعيط دابا نقولوا البلاص وغنقول لهم غندخل عندك من نص ساعة، نص ساعة هي وربع، وانا ما ندخلش اربع، ندخل نص ساعة مورا ساعة المكانة ال total، خليهم حتى يمشيو وندخل، او لا خصني ندخل في ديك نص ساعة، غير ضربت نص ساعة ندخل. لا ولا نقدر فهمتي نقول لهم غندخل دابا نص ساعة ونستنى ساعتين عاد ندخل. دبر راسك، المهم علمتيهم. Okay هذيك الليلة تدخل في اي لحظة. Okay ديك الليلة كاملة صافي. Gotcha. عطيتهم ال alerte ديالهم في ديك الليلة صافي. ما تقدرش تدخل على نص ساعة، ما يدخل وقت ما بغيتي، دبر راسك، ولكن عندك warning واحد في كل 24 ساعة. هاي gotcha صافي. بالنسبة للسي لبن لقيت شي واحد كيضرب spray warning ياك؟ لا، لقيتي كيضرب سبراي قتلوه. Okay. سي لبن نسولك، اللي لقيتي كيموفي سبراي قتلوه، اللي لقيتي كيبيع او لقيتي واقف او لقيتي warning. صافي bon نسولك السي لبن. Yes. دابا في حاله دابا مثلا دابا الدراري اللي عندنا شوية ضعاف مثلا، بغيتنا على واحد جوج اخرين مشي gang اخرى هانيه ياك يجيو يعاونونا. فين؟ مثلا في les zones ولا شي حاجة ولا ممنوع. الا في les zones ديال دابا نعيطوا للزمزوم. صافي فهمت. ما يمكنش. فهمت. يا صافي، حيت معنا واحد الدري ماشي في ال liste، داكشي علاش. يعني دابا الا الهمج اللي نقدروا نديرو في هاد الليل. Yes. صافي. Yes. سي لبن، بغيت ندخل دابا انا للدريبه ديال شي gang ونطاكي مثلا بلا ما نعلم، نقدر ولا لا؟ لا، ممنوع. هي راه شرحناها نص ساعه تعلم. تعلم. دابا ال zone، ديك ال zone اللي دار على دربك ما تقدرش تكون خارج الدرب، يعني يقدر يطاكي برا ديال الدرب. شد الجو. كاين دابا مستر لبن، انا واحد القضية شوية صراحة جاتني في شكل، هو انه هاد اللعيبة ديال ان نص ساعة غادي يعلمك، راه واحد فهمتي مثلا يقدر يعلمك غير باش انه نتايا تبقى داير بالك معاه ومريح في دربك باش ما تمشيش دير شي حاجة اخرى، فهمتيني؟ انا علاش تخلي واحد كنقول من ولاد الدرب ولا that's شي why حاجة. عندك وحده في 24 ساعه. وراه شوف يعني مرة ولدي واحدة. عندك مرة واحدة في 24 ساعة اللي كل عائلة تقدر ديرها لك. راه بنادم، اشوف ولادي، هذا الشيء غيتستعمل كيف ما بنادم غيستعملو ضدكم انتم تستعملوه. Bien sûr، bien sûr. Okay، حاجة اخرى سي لبن، ما حدنا كنهضروا على هادشي، بحال دابا شي gang علمتنا حنايا، تقدر تجي gang اخرى زعما او لا عندك غير مع واحد؟ لا. او لا اي واحد يقدر لعلمك. لعلمك الاول. هي اللي عندها الحق تدخل. لا فهمني، وتجي شي واحد اخر وتعلمك، وتجي واحد اخر وتعلمك، ويكونوا خمسة. مثلا علموك شي خمسه. Yes. حتى السي لبن صوناو عليكم متابعين. مثلا. فهمني. Yes، انت عيط الحلفاء ديالك، انت علموا الاخرين، ما عنديش لا حل. So it's okay، زعما اي واحد يقدر يعلم اربعة خمسه. Yeah، ولكن اللي غيجي اتاكيكم الاول هو اللي صافي، الاخرين مابقاوش يقدروا ياتاكيكم. والاخرين ما يقدروش حتى 24 ساعه. Okay. Okay. صافي. فهمتك، هي هذيك. Yeah، يعني مرة والقضية ال escorte. فهمت ولا ما فهمتيش مثلا؟ فهمنا. لا، نعاود نشرحها مثلا. شرحها السي لبن مزيان. مثلا انا عيطت لكم الفاغوس، قلت لكم غادي نجي ندخل عليكم، دازت نص ساعة باقي ما جيتش، دازت نص ساعة عيط لك ناركوز قال لك غنجي ندخل عليكم، دازت نص ساعة وما جاوش، عيطوا لك عاوتاني الفاميليز قال لك نص ساعه، كلشي باغي يخشي زبو، ياك؟ اللي سبق، اللي مشى الاول، ياك؟ Donc انت حدي كرك، ولكن une fois غيدخل لك شي واحد يجي try اتاكيك في دربك، ما يبقاش عندهم حق يجيو اتاكيوك. صافي، مفهوم. Okay go، مزيان. مزيان. والقضية escorte السي لبن، باش ما يطراوش المشاكل، واش كاينه ما كايناش؟ Donc الدرب يتاتاكا من عائلة وحده 24 ساعه. Yes. Yeah، good good. اش قلتي يا ولدي؟ اش قلتي يا ولدي؟ هي القضية ديال ال escorte السي لبن، زعما واش possible ولا لا؟ ممنوع تاسكورتي شي واحد من ممنوع. صاحبك. مرحبا، صاحبك، okay. Yes، مثلا انايا ناركوسي دلس مثلا موبي، اي هنا جا واحد ولد درب من موبي بغى يهز الموبي، ولد دربهم لابس لونهم. من حقي ما نخليهش. ولكن الا جا شي واحد لابس لون اخر لازمني نخليه يعتقو. Okay. So شي واحد ما ضربش اللون يقدر يسكورتي وانت ما تقدرش توقفه. Okay، make sense، okay. تيكون فيه التاء رمشة اللون باش ما ندخلش في ديك les détails، دار باندانا، دار سبرديلا، دار بقلوه، دار، فهمت؟ ولا دربكم كاملين قحبنين انت هما في التفاعل ديالهم. انا الهدف ديالي هو ان اتقى الروح. ولكن تجي عائلة اخرى وتعتق هذاك بحال دابا. Yes، عادي. عادي، okay. ولكن هادوك تقدر تفايتشي معاهم، ياك؟ هادشي اللي فهمت. وعلاش غتفايتي معاهم الاحمر وانت باقي ما فتيش 10 دقائق؟ لا، بحال دابا نقولوا حنايا الفاميليز طيحوا واحد من ناركوس وجا واحد من الموروس واعتقد ديك الناركوسي اللي طاح. الفاميليز ما يقدرش يوقفوا. لا، ما يوقفوش. صافي، got you. ما خصوش يكون غير مع ال famille مع كذلك هذاك اللي جاي يعتقو ما خصوش يتعاير معاك ولا يتسب معاك ولا Voilà، يجي ياخذ ويمشي. Yes، صافي. هذا راه en général، هذا راه ماشي متعلقه بالزونات ولا شي حاجة. هذا راه en général. طيب. سي لبن، الزونات دوك اللي كيكونوا، سير تفضل يا شيري. ال cooldown في الدرب. راه هضرنا عليه، ماشي ما كاينش، كاين. بحال رجع الدرب بحال المدينة. تخرج على برا وتعاود ترجع للدرب. نص ساعة ديالك، استراح نص ساعة ديالك وجي دافع على دربك. سيستا كيأطاكيو الدرب، ياك؟ Voilà، اذا كاين. هذا الشيء اللي قلت لك. راه قبيلة قلت شرحتي ما كاينش. لا، شرحت en détail، قلت لك مثلا انا جيت خديت لك دربك. يا طيحتيني ونط. وانا واقف دربكم، انا دبر كري نبات نسكن لك في دربك. الاخرين اللي طاحوا خرجوا قودوا في حالهم برا. عندهمش الحق يجيو يدافعوا على دربهم تفوت نص ساعة يربحوا ديك الساعة يجيو يريكيبيريو دربهم. okay. واللي عيط يدخل يريكوبيري دربو بلا ما يعيط، obviously عيط شبر ويدخل ويهجم على الدريبه ديالو. of course. okay. سلبن والبوليس. لكن attention يدخلوا للدروبه. راه 12 واحد اللي كيدافع على دربو، الاخرين راه 6 اللي واخداوه. yeah. donc 6 اللي غيبقى، فهمتي؟ سلبن والبوليس يدخلوا للدريبات مثلا. البوليس كيدخلوا لاي درب، هرب شي دربك ولا شي حاجة، فهمتي؟ السي لبن، بالنسبة للزونات نتاع الدروبه، واش كيكونوا غير في الدرب ولا كيكون حتى يعني كاين l'espace مور الدرب؟ مثلا شي واحد قال لي ندخلوا عليكم مثلا، يقدر يمشي يضرب شي طاق مثلا في الليميت كلكم ديال عندكم الزون نفس اللي ماشي هو المربع. لا دربك ولا محسوب دربك، المربع ديالك ولا هو دربك دابا. okay صافي. كيفاش درنا لها؟ كيفاش درنا لها؟ حيت كاين الدروبه اللي كبار، كاين الدروبه اللي صغار. شدينا الدرب ديالك، شدينا ليه ال clitoris ديالو، ال centre ديالو، وتما سونطريني فيه المربع. دابا سلبان، انا نقول لك اش غادي يوقع باش زعما لا بغيتي فكر مزيان وجاوبني. دابا مثلا قل officiellement غيبداو نهار الخميس، right؟ Yes. no، غيبداو officiellement نهار الخميس. خميس بالليل. voilà، donc حتى شي واحد هنا ما غيبغي يضيع ال ressources ديالو. si donc شو تسمي، انا نقول لك علاش. That's what you think. انا دابا عندي possibilité انني في واحد ال zone فيها ثلاثة les points نمشي نبيع فيها بيعه وحده تولي تدخل ليا 36000 كل نهار. غنديرها ولا ما غنديرهاش؟ ديرها السي. والاخر تا هو غيبغي يديرها. والاخر تا هو غيبغي يديرها. والاخر غيجي غينيكني وانا غنبغي نرد ليه النيكه. و l'effet avalanche، l'effet domino. من واحد ناحية yes. make sense صراحه. plus البديه كلشي غيبغي يضرب ويقيس. لا انا ما نخسرش les ressources، لا انا، ولكن بنادم غيضرب ويقيس. شي حاجة اخرى؟ بغيت نسول واحد اللعيبة كاش كطرا شحال هادي ديال السبراي. فاش كيطرا شي واحد سبراي وكيكانسليه وكيعاود عاوتاني يمشي سبراي في قنتو كيكانسليه، بحال كيبقاو، راك عارف فاش كتجبد اللابتوب ديالك كتلقى جوج بلايص ولا ثلاثة اللي مطاكين فيهم، فهمتي؟ واش هاد اللعيبة باقا ولا تفيكساج؟ بس سبراي كيبان لك exact فين كاين. ولا كانسلاه؟ لا ما عرفتش. حيت قبل السلبن كان كانسلاه، شنو يمنعو؟ خمسة د المرات مثلا. الا كانسلاه ومشى دارو بلاصة اخرى كيوليو يطلعوا جوج بلايص. كيطلع لك بلاصة جديدة، وشنو بغيتي زعما؟ لا، ماشي بلاصة ديما جديدة. طلع جديدة. ولا كانسليتي، واش كتمشي لك قرعه سبراي الا كانسليتيه؟ لا ما كتمشيش، حيت يقدر واحد يضربك ويكانسليه لك، حيت الا في قرطاسه وحده تكانسلها لك. عرفتي نشرح لك دابا، مثلا سبريش انا بداك الحيط ياك، طلع البنادم باللي بداك الحيط كنكانسلي كنمشي للقنت اخر، عاوتاني كنسبري كنكانسلي كنمشي للقنت، فهمتي؟ كطلع لي اربعة البلايص ولا خمسة. ودابا شنو الحل اللي بغيتي؟ شنو الحل؟ عطيني الحل. مثلا une fois يكانسلي صافي ما يبقاش يطلع. زعما تحيد وتطلع cool down. ال position الجديدة. cool down. وراه انت غتعرف شكون اللي طلعت الاولى وشكون اللي طلعت الثانية وشكون اللي طلعت الثالثة، donc ديما تبع الاخرى، اخر alert طلع لك ولا غتبعو. نفس الحاجة. الصراحة قنعتيني يا فلاي. yeah logique. صافي كاع. حواكم في هذه. 100%. عندي القهوة. okay، واحد السؤال مستر. السلبن، يقدروا يكونوا جوج كيسبريو في دقه وما تكونش الاخرى هي اللي كدير، فهمتي؟ تكون الوسطانيه وما تكونش الاخرى هي اللي خصك تبع. يا جوج دقه راه كدير، كاين never غيكونوا ثلاثة في دقه رسمي، les zones صغار، فهمت؟ okay مستر لبن، عندي واحد السؤال على حساب البيع. دابا البيع غتكون عندنا شي طابلات ياك، غنكونوا حنا داخلين فيها، وهذوك اللي غادي يبيعوا من غتحسب لهم ال XP، يعني ولاد الدرب ما غاديش يبيعوا. انا ولاد دربك ممنوع، ما عندهمش اللعيبة كاع. okay، donc حنا غادي تكون عندنا 12 اللي كاينين هما اللي غادي تكون عندهم. yes. صافي. واحد السؤال سلبي. ديك الطابله السلبي كيديوها البوليس؟ لا يا غنعطيهم طابليطات ولا غندخلهم في اللعبة فينيش. طابلاش؟ ما غنديروش طابليت واقيلا كاع، ما كاينش طابليت. الماني. الماني. FDS. yes oui، شنو السؤال ديالك؟ قلتي zone واحدة ما يقدرش يطاقوا فيها ثلاثة، واش كاين distance بين spray و spray ولا شنو؟ كاين كاين 50 متر. 50 متر. سؤال مكلخ السي لبن، ولكن غير باش نوضحوا القضية. سؤال مكلخ والله ما كاينش شي سؤال. دابا نقولوا حنايا بوشاونا ال family ستة الدريبه، طيحنا ثلاثة وديك ثلاثة مشاو بلا cooldown، صافي مشات ال force، ما يقدروش يرجعوا عاود لانها طاحوا ثلاثة وثلاثة مشاو، كتسمى صافي حرقوا ديك الدخيله ديال الدرب اللي عندهم. yes، هذوك اللي جاو هما only اللي كيف اللي محسوبين. نص ساعة. الا بغاو يتسناو مثلا يدخلوا ثلاثة اخرين. عندهم، لا ما بقاش عندهم. لا صافي تحرقت الفرصة. Yes، راسك في بابجي ولي فهمتي. So نقولوا طاحوا ثلاثة وديك الثلاثة اللي هربوا. جيت بغيت نهجم عليك البوندا، انا ورنيتك، لو ورنيت واحد من ولد معك في الليستة مثلا، هذاك تيشوف من نساء وجد كرك وجد لي كرك غندخلك في دربك، ياك جيت دخلت في دربك، جينا حنا ستة، انت دافعت لي دربك، طحنا ما بقاش عندي الحق ناتاكيك مرة اخرى 24 ساعة دربك. سي لبان كاين عائلة اخرى تقدر. لا صافي، لا واحد ما يقدر، عائلة وحده في عائلة وحده في. دابا السلبان يقدر مثلا قول له راه déjà دخل. لا قول لي يقدر، زيد زيد انا عارف اش غيسول. مثلا السلبن يجي شي واحد معاك يقول لك راني غندخل عليك، يصيفط لك غير واحد طيحو ما يبقى يدخل عليك حتى شي واحد. اسمعني مسيو الانسكيس حاضينا كاملين من الفوق. صافي يا سلبن غتمثل عليه غيمثل عليك. مثلا نعطيك مثال بسيط، ناركوس وفاغوس alliance باش يكوفريو راسهم ان ما تكون ما تعطيكمش عائلة، نقول له يدخل عليا، يدخل عليا. فهمتي فهمتيش؟ فهمتك السلبن. نسولك قولي بليتي. دابا مثلا الا شي واحد مع 8:30 مع 8 جا قال لك انا باغي ندخل لدربك، من حقه، ماشي مع 8 مع 6 الصباح مع 6. لا دابا بلاتي من 8:30 حتى ل 4 الصباح يقدر يدخل في اي لحظة. Yes 24 ساعة كامل عليكم كاملين هادي. واحد السؤال السلبن، دابا الا طحت انا في دربي وال alliance ديالي les officiels عيط ليه باش يدخل direct يديفاندي الدرب ديالي ولا يخصو؟ ممنوع ممنوع ممنوع. دافع على دربك قد بها. قد بدربك اولدي، واش غندير لك؟ يا غير سولت صافي سؤال باش نعرف الا اتاكيت شي درب نعرف واش يجيني شي واحد ولا لا. ولدي واش انت هاز التليفون قدامي دابا كتسجل فيا ولا شنو؟ ما فهمتش. هبط ايهاب، هبط ايهاب، وايهاب. نعم هبط التليفون. الوز هذا اي نعم. هذا هو اللي دخلتو الليستة جديد، ما حفظتوش دروس. ها؟ هو غيتعلم السلبي، غيتعلم. حفظوا ديروا دروسكم، ما بقاوش تجيبوا لي بنادم مكلخ هنايا صدق مدخل لي سي بوليسي ولا شي قلاوي. انا كنهضر معاك وكنهضر على السلعات وقلاوي وجاب لي التليفون هنايا قدامي. صافي السلبي اخر مرة. مسيو لبن عندي واحد السؤال. Yes. دابا مع 8 كنا حنا 6 وكنقلبوا على شي gang وندخلوا عليها وما كان فيهم حتى واحد، قلبنا المدينة كاملة وما كان حتى واحد، نسينا نص ساعة وندخلوا ولا خاص ضروري يكون شي واحد؟ والله ما سمعت. قلت لك دابا حنا مع 8 وكنا حنا 6 بينا وبندخلوا على شي gang. Yes. قلبنا عليهم المدينة كاملة وما لقينا حتى واحد. ما عندكش الحق تدخل. ساعة وندخلوا ولا خاص ضروري يكون شي واحد؟ لا ما عندكش الحق. صوني ليه ضروري. ولا بدا. ولكن السي لبن لقينا ولد دربهم مثلا. لا ولا واحد فيهم. لا ما محسوبش ولدي. ليستا ليستا يعني الليستا عطينا لكم حنايا، فهمت؟ شفتوها ليستات، دير شغلك وكنجمعوكم هنايا قدام. عيط لي في التليفون وعلمو وطلق التليفون ديالك وريكورديه. يا ولكن السي لبن مثلا لقيت جوج الناس من الليستا. Yes. نقدر ندخل نعلموهم وندخل عليهم صافي. انا مع واحد فيهم دبر كرهم هما. صافي صافي سير. باقي ندير الوقت باش نعسو. تانيولات. صافي. كتبقى قد كملوا الاسئلة باش نطلقوكم الوليدات، الله يرضي عليكم. خصني نعطيهم المنيو. غنعطيكم المنيو دابا. I think بالله الا كان عندي شي tag مثلا شي درب ديال شي gang وانا déjà دخلت عليهم وداز واحد مش واحد جوج السوايع وهما بداو كيمسحوا في داك ال tag، واش عندي الحق ندخل عليهم عاوتاني ولا لا؟ عاود السؤال ديالك. سمعتي؟ نعاودو. عاود. قلت لك مثلا دخلت على واحد ال gang X، باش ندخلش عليهم لدربهم طيحوني مشيت بحال هادشي، داز واحد جوج السوايع انا مطاقي déjà في دربهم بداو كيمسحوها، واش غادي ندخل عليهم عاوتاني ولا لا؟ لا. Okay. لا. يا man تكس تغرقوا. معليش تغرق دربهم. فهمت. عاوتاني كاين دروبه اللي فيهم كلاوات تقدر تبيع عليهم، وكاين دروبه اللي ما فيهمش كلاوات ما تقدرش تبيع عليهم. donc هذا avantage لك باش نتايا تغرق دربك بال XP، وفي نفس الوقت désavantage لا دارك شي واحد يبقى ساكن لك تما. Après attention، هادشي test 3 ايام، من بعد غنادجاستيو، من بعد غتقدر تولي هادشي ماشي دابا، attention عندكم ديروها، تقدر تولي rivalité في بعض الدروبه. كاع ما طحنا، كاع ما ابوردينا هاد ال sujet. نسيناه ديال القلاوي، حتى واحد ما طرح هاد السؤال. ال rivalité، ال rivalité سميتها rivalry. Rivalry. ب l'anglais. حتى واحد ما طرح السؤال هذا، راه كاينه. مش عارف. انا غنجي نلونس عليك rivalry في zone ولا في دروبه، ما غاديش نديروها في دروبه. دابا الثمن ديال البيع يتقسم على جوج، النص كتاخدو والنص كيتخبى. ملي كتكمل ال rivalry، اللي ربح ال zone ياخذ القلاوي كامل، ولكن ال XP كتولي fois جوج. فهمت ولا ما فهمتش؟ واش جوج السي اللي بنت التالي عاد كتضرب ولا في اي بيعه؟ لا، في اي بيعه، في اي tag، في اي كلشي. كلشي هنا غير التقحبين. وإلا حيدتي ليه ال tag حتى هي fois جوج. كيما غتزيدك fois جوج بس. 400 XP غتولي غتحيد 400. نجربوها دابا حيتاش. Yes، المهم هنا كنجرب. Donc هنا غير التقحبين، ça veut dire quoi؟ Ça veut dire quoi؟ هنا الثمن شحال درنا لها؟ Rivalry 100000. باش تلونسيها 100000 كتاخذ فيها risque، تخيل. وكتقدر ترجع ديك 100000 هي كتدخل في ديك الخزينة اللي Yes، of course، of course، of course، of course، ولكن هنا كتاخذ risque. ولكن هنا فين غيتقحبين اللي غينوض التقحبين؟ هو مثلا انايا جوج العائلات مضاربين على zone واحدة ورابحاها، غتجي عائلة ثالثة اللي غتبغي تبوستي XP واجدة واجده، ما دخلاتش عليهم، خلاتهم يتنايكو في ال zone. انا كنت متقحبين دابا، خليتكم تنايكو، خليتكم تخسروا les ressources ديالكم، تا هو الاول وتا هو الثاني. انايا جيت عندكم برزتكم كركم وشفت كري مزيان، كنجي كندخل لكم كنقول لكم بالونسي ال rivalry، هذا هو اللي كان الاول فيها، سيطر عليكم. انت غتولي عندك نص الثمن، اي واحد كيبيع تما نص الثمن. انا خلصت 100000 زادت في ال pot، ولكن انا غنولي نضرب double XP. انا عطيتكم all in، نقدر ندير لكم في 24 heures الا ما كنتوش نتوما واجدين. فهمتوا دابا التخاور؟ Yes. الا قيمتي على شي zone وكنتي متاكد من راسك، سير لونسي فيها ال rivalry، غتديها ب double XP، وتقدر دير الاخر اللي بغى يدافع عليها وما كانش واجد كاع فلوسو غديهم ليه. وهذا الشيء اللي normalement خاصو يطرا، ما بك قلوه غتبان. سؤال؟ عندي سؤال مستر البن بالنسبة للسبراي. واش نقدر نضرب مثلا جوج في دقه ولا عندي واحد اللي خصني نضربه، ومن موراها ما بين spray spray كاين cooldown؟ واحد كل ساعه. واحد كل ساعه، صافي. هذاك الساعه الاولى كيكونوا فيها جوج. اه، هذاك اللي باغي نسول. Okay. إيه، ديما هادي بحال ال saison، بحال المرة اللي فاتت. Okay، good good. باقا ديك وموراها اللي كيبدا ساعة ساعه. باقا ديك اللي ديال ال pourcentage كيبقى ينقص على حسب السوايع؟ على حسب كل نهار. كل نهار. 1%. الاخ. لا، 1% صافي. كل Skip. ساعة. سير تحوى، خرج. ديال ال XP. هذا الشيء راه مديور 6 شهور. سير اخويا، سير قود، خرج. ما عجبكش الحال، خرج. Présence، لا. تيساليو الاسئلة ديالهم، يساليو الاسئلة سلبا. ديالهم. هذا انت مثلا سير انا خرج طحت في تحوى. الدرب ديالي. هادشي راه مديور 6 داو لي شهور. الدرب ومشيت انا يا سيدي، ولكن ال ressources ديالي كاملين كاينين في الدار اللي كاينه في الدرب. يدك فيه. ياك معاهم تيخرجوا من الدرب. راه immobilier ديما نجي دربك، ديما نجي حوايجك. اش بغيتي ندير لك دابا؟ شنو بغيتي ندير لك؟ نجي انا ندافع لك على قشاوشك؟ لا، سولتك زعما واش نقدر نكون سيدي محيد حوايجي، ندخل للدار نهز من هو ال ressources ديالي. يجريو على القحبه يماك من تما. بحال ولا هكاك السي. صافي فهمت السي. هادشي علاش كنقول لكم راه تا من البوليس ردوا البال، راه شي نهار غيفرقوا عليكم دروباتكم. عمرك ما تحط ديورك ولا لعيبات في دربك، هذيك ال zone في خطر. نصيحة. سالينا. يا خاص هادشي فهمتي تعيشوا وتتفاهموا. اخر نقطه، عندكم تسبنديو بزاف د ال ressources في tag spray في ريموفر، هادو راه غير test. راه مثلا شي صايب شي 100 هنا 3 ايام خشيهم في كرك.